السلام عليكم. مرحبا بكم في التتمة ديال كورسي سون كونطابيليتي ايسات. في هذا الفيديو غادي نشوفو كيفاش نامبورتيو دي زيكريتور كونطابل من اكسل لسيج. دونك طريقه يكفي انك في سيج تكريي ان دوسيي بارامترابل. دونك pour ce faire كنجي لهنايا فيشي فورما امبورت export paramétrable كنكليك عليها، كنجي لهنايا نوفو كنكري واحد لو فيشي غادي نسميه écriture comptable. فوالا وكنحطو هنايا في البيرو. من بعد كندير انغيستري وكتلاح ليا هاد لا فونيتر. هنايا في لو تيب دو فيشي غادي نجي لهنايا غادي نختار ديليميتي وكندير اوكي وي. الوغ هنايا في لو تيب دو دوني شنو عندنا هنايا؟ عندنا écriture comptable كوم تير كوم جينيرو اناليتيك كود جورنو اكستري بوك. انايا بغيت نامبورتي لي زيكريتور كونطابل، كنسيليكسيوني هادي فوالا وكنجي لهنايا اجوتي. الوغ هنايا اش غادي نختار لي شون؟ هنايا غنجي لو فيشي اكسل لي كريي دا هما لي زيكريتور كونطابل. هنايا عندي دات فاكتور، يعني هادشي اللي عندي هنايا خاص يكون عندي في اللوجيسيال. دات فاكتور ندير اجوتي، غادي نجي هنايا غادي نقلب على لا دات فاكتور. هنايا دونك دات دو بياس فوالا كندير اجوتي. هنايا من بعد عندي numéro de facture le numéro de pièce ajouter. من بعد عندي numéro de compte général ou la numéro de compte principal هو ajouter. من بعد عندي numéro de compte tiers ajouter. عندي les billets d'écriture نقلب عليه هنايا هي لي بيلي ديكريتور اجوتي. شنو عندي مازال؟ عندي لو كود جورنال وهنايا انت ديجا في لوجيسيال سيج غادي تكون ديجا كرييتي هاد لي كود جورنال اجوتي. فوالا سوبريمي. شنو عندي مازال؟ عندي مونطون ديبي اي مونطون كريدي. هذا سوبريمي غادي اجوتي، غادي نزيد ديبي والكريدي. فوالا مونطون ديبي اجوتي ومونطون كريدي. فوالا اجوتي. دونك عندي هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8. حتى هنايا خاص يكون عندي 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا. دونك من بعد كنجي لهنايا بارتيكولاريتي، كنجي لهنايا ديليميتور دو شون. غادي ندير مثلا هنايا 3 غادي نعرفو مازال علاش درت هاد بوان فيرغول هنايا. ومن بعد كدير اوكي. باش كتسالي هنايا في لوجيسيال كتجي لو فيشي اكسل. هنايا كدير لا دات فاكتور خاص تكون في هاد لا فورم هادي. هنايا غادي ندير انكريمونتي فوالا. دونك هنايا عندي لي زيكريتور ديال شهر جوج 2019. هنايا النيميرو دو فاكتور غادي نختار مثلا هنايا ندير هنايا 51
ونديرو كوبيي. فوالا يعني 50 51 52. بالنسبه لهنايا لو كود جورنال غدير لو كود جورنال اللي درتي نتايا في اللوجيسيال. هنايا غادي نجي ستركتور كود جورنو. بالنسبه لي فونت عندي في لو كود في عندي فيديو خاص على كيفاش تكري هاد لي كود جورنو، غادي تلقاه في لاشين ديالي. دونك هنايا غادي ندير في وغادي ندير ريكوبيي. فوالا هنايا لي بيلي ديكريتور كدير يعني على حساب نتا لي باغي دير داكشي اللي بغيتي على حساب لي زيكريتور ديالك. هنايا النيميرو دو كونط جينيرال كدير فونت مارشانديز. انا بغيت امبورتي لي زيكريتور ديال لا فونت جورنال فونت. هنايا عندي فونت مارشانديز ايطا تيفيا فاكتوري وكونت كليون. هادو ثلاثه كيتعاودوا هنايا في كل اوبيراسيون، خاص يكون عندي هاد ثلاثه. فوالا بالنسبه للنيميرو دو كونط تيير على حسب داكشي اللي كرييتي حتى انا عندي هذا 3421 دونك فوالا لنفترض انا هاد لي زوبيراسيون درتهم مع واحد لو كليون هو لو كومبتير ديالو. بالنسبه هنايا كدير له لي بيلي. فوالا بالنسبه لي مونطون هنايا عندك لو مونطون اور تاكس. هنايا المونطون تيفيا هو يعني لو طو فوا مونطون اور تاكس باش يعطيك تيفيا. وهنايا مونطون تي سي مونطون اور تاكس بلس تيفيا كيعطيك مونطون اور تاكس. ونفس يعني هنا كتعاود نفس لوبيراسيون. هنايا مونطون اور تاكس تيفيا تي سي. وضروري خاص يكون عندك الديبي ايكال كريدي. يعني هنا عندي 84,000 خاصني حتى هنايا نلقى 84,000. ها هي 84,000 ضروري. وهاد لو كود جورنال حتى هو ضروري خاصك ديرو نفس لي نيميرو. بالنسبه للنيميرو دو كونط جينيرال خاص هنايا يكون نفس النيميرو دو كونط يعني نفس الارقام هنايا. وبالنسبه للادات الا جيت لو جورنال هنايا خاص نلقى نفس لو فورما. غنجي للوجيسيال هنايا فورما امبور اكسبور غندير اوفرير. غتشوف داك الفيشي اللي كرييت اكريتور كونطابل اوفرير. فوالا غنمشي للادات. في لادات دو بيس هنا غادي نجي هنايا بروبريتي. دونك هنايا نفس لو فورما. بالنسبه للفورما اللي عندي انا في السيج في فيشي اكسل خاصني نزيد هنايا سلاش وهنايا سلاش وهنايا خاص ندير نزيد هنا فوالا تكون عندي هنايا نفس الفورما كما كتشوف هنايا لو جور موا اني. يعني عندنا جور موا اني وكندير اوكي. دونك كنرجع لو فيشي اكسل كنجي لهنايا كنسيليكسيوني من هاد لادات. من هنايا هادي ما كنسيليكسيونيهاش. كنجي هنايا وكنكليكي على شيفت كنجي حتى لهنايا وكنكليكي كوبيي. كنجي للبيرو كنكري واحد لو دوكيومون تكست. غنسميه écriture comptable. فوالا وكندير هنايا كولي. كنكبر الفيشي كنجي لهنايا كندير هاد ليسباس هذا ما خاصوش يكون عندي هاد ليسباس هذا. دونك هاد ليسباس خاصو ندير بلاصتو داك بوين فيرغول اللي درت في اللوجيسيال. كندير كوبيي كنجي لهنايا ايديسيون رومبلاسي كندير كولي. هاد ليسباس خاصو يترومبلاسا بوين فيرغول وكندير رومبلاسي تو. فوالا كنحيد هادي
كما كتشوفوا ما بقاش عندي ليسباس. كنجي كنحيد هذا الفيشي وكندير انغوجيستري. كنرجع اللوجيسيال هنايا، كنجي الفيشي importer format paramétrable. Voilà, كنجي كنحل الفيشي اللي دريت écriture comptable، ouvrir document texte اللي سميتو écriture comptable وكندير ouvrir. Voilà. دونك كنجيو لهنايا تريتمون جورنو دو سيزي، وغادي نشوفو واش لي زيكريتور ديالنا تامبورطا ولا لا. كنجيو لو جورنال فيفري فوند، فوالا ها هما. دونك لي زيكريتور ديالنا هما تامبورطا. عندنا هنايا طوطو د جورنو 84,000. الى جينا الفيشي اكسل درنا لو توتال غادي نلقاو نفس لو توتال 84,000. دونك لي زيكريتور امبورطا. واحد الحاجه مهمه جدا هي هنايا خاص يكون عندكم نفس هنايا نفس لي شون جور نيميرو دو فاكتور، هادشي كامل خاص يكون هنا في اكسل، خاص يكون بحال بحال. مثلا في اللوجيسيال الا كاينه شي حاجه اخرى تزاد عندكم خاصكم تحيدوها ولا تزيدوها في اكسل، مثلا نيميرو دو بياس ولا الريفيرونس ولا دات ديشونس. الا ما بغيتيش تزيدوها في الاكسل خاصكم تحيدوها هنايا. غادي ندير فيديو خاص بلا بيرسوناليزاسيون ديال اللوجيسيال، فيديو اخر ان شاء الله. دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد، والسلام عليكم.